اجيب الناس يحجولك اشقد حاجي علي انت تقولهم كذي ما احبك، علي ظل يبكي من عيفته. اجيب الناس يحجونك اشقد حاجي علي انت تقولهم كذي ما احبك، علي ظل يبكي من عيفته. اراضيهم رسايلنا اشوفهم اش كاتبني، شلون انت تتوسل ابد لا تعوفني، تقول لي لك علي منين فهمني، كل هذا الحكي جبته اجيب الناس يحجولك اشقد حاجي علي انت، اشقد حاجي علي انت. شكرا لسيمون. طبعا يعني تم طلتي اليوم باعتبار اليوم عندي حفلة، كلش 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 ميرسي لسيمون مرة ثانية، واقول له بوساتي حضناتي واحبك وميرسي الك دائما.